انتم تزرعون في شبابكم وتحصدون عندما تصبحون شيوخا. هل تحسبون ان الشيخ محمد امين رحمه الله، الشيخ محمد امين سراج، اصبح عالما كبيرا هكذا عندما اصبح كبيرا في السن دون ان يهتم بالعلم في شبابه؟ أبداً. الشيخ امين سراج ترك وطنه، ترك بلده، ترك اهله، ترك عائلته وذهب الى مصر. درس العلوم الشرعيه هناك. وحدثني احد اقاربه فقال: في يوم من الايام نفد المال الذي مع جدي. مع الشيخ امين سراج كان اهله يرسلون له المال من توكات الى مصر ولكن مضى زمن لم يرسلوا المال فنفد المال انتهى المال الذي مع الشيخ امين لم يعد يجد الشيخ امين سراج ثمن اجره الحافله فكان يذهب مشيا الى الازهر ولم يكن يجد ثمن الطعام فكان يشعر بالجوع الشديد حتى انه في احد الايام بينما كان يمشي ذاهبا الى الازهر اغمي عليه وسقط على الرصيف من شده الجوع هل ترك العلم هل ترك طلب العلم ابدا ثبت صمد ثابر، واظب على طلب العلم. ما هي ماذا كانت النتيجة؟ يا خ... لا تنظر إلى خديجة انظر إلى النتيجة، ماذا كانت النتيجة؟ كانت النتيجة أن أصبح من كبار علماء الأمة الإسلامية. عندما توفي الشيخ أمين سراج كل علماء المسلمين من من آسيا شرقاً إلى أوروبا غربا ترحموا على الشيخ أمين سراج وتحدثوا عن مناقب وفضائل الشيخ أمين سراج ما السر في ذلك أيها الأحبة السر في ذلك مرحلة الشباب زرع في شبابه الصدق والهمة وطلب العلم فحصد في اخر حياته الاحترام والمحبه رحمه الله واعلى مقامه في فراديس الجنان